يعني ما كنظنش ان غادي تشوفوا منظر احسن من هذا. شوفوا الحمامات كاع ضربوا بالبرد. يعني من بعد ما سالت الشتاء وسال البرد في المانيا، رجعت الثلج عاوتاني اليوم. عن جد يعني صراحة المنظر راه واعر بزاف بزاف. الشجر، شوفوا الشجر كيفاش مكسوه بالثلج. الحمام هنايا، شوفوا هاد النافوره كي ولات، الشجر كامل ما عرفتش كي ياكل. كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ والله يعني عجبني صراحه، عجبني هذا المنظر، وصراحة حبيت انني نشاركه معكم لانه فعلا فعلا غزال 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 بزاف بزاف. عشاق الثلج، انا صراحة من عشاق الثلج، يعني كيعجبني بزاف صراحة الكتب، و كيعجبني نتمشى فيه، كيعجبني نشوفو. ما عرفتش كيعطيك واحد الاحساس بالسلام، ما عرفتش، واحد البياض بحال العظيم زوين. بلاتي نتمشى معكم شوية. انتم دابا واخا كيهبط هنا صراحة في الشارع ما كيتمشاو الناس بزاف، كيذوب بالزربه، ولكن بالنسبة للاشجار لا. شوفوا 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 شوفوا. عرفتي فكرني هادشي في افران، والله الا فكرني في افران. هانتوما عرفتي راه الدنيا كلها بيضاء، اللون ديالها شحال هذاك موحد. شوفوا هاد ال parc كي داير، اكيد ما فيه حتى واحد. هانتوما هنا راه ال centre، واحد ال parc قريب لل centre هنايا في بوخوم. الناس اللي في المانيا نتوما عندكم الثلج اليوم، على ما كنظن يمكن كلشي عنده اليوم الثلج، وتقريبا قالوا هاد السيمانة كلها غادي تكون، هاد السيمانة كلها غادي تكون مثلجه. شوفوا الشجرة كيفاش دايرة، واو. انتوما ال parc كامل ما بقاش كيبان، كله ولا ابيض، كل الاراضي والبيوت مكسوه بالثلج. شوفوا شوف كيفاش كيطيح، واو. ها انتم بعدا الحمد لله هاد العام غادي يجي رمضان، غادي يجي في البرد، في الجو بارد، ما غاديش يكون الجو سخون ان شاء الله. غندوزو في هاد اوروبا صراحة، هو حيت النهار تيكون فيه طويل بزاف، فالنهار طويل بزاف وتزيدي عاوتاني الصهد، راه يعني بعدا البرد ماشي بحال الجو بارد بحال هكا. ولكن صراحة يعني الجو هنايا صراحة دغيا كيتقلب، حاله الطقس كاملة كتقدري تعيشيها في النهار كامل. يعني مثلا يقدر دابا كاين الثلج، يقدر غدا تصبح الشمس، ولكن هما صراحة كاتبين بان هاد السيمانة كاملة غادي يكون فيها الثلج، وحنا غادي نشوفوا. اكيد راه ربي سبحانه وتعالى هو القادر على تبديل الاحوال من حال الى حال. لاحت معكم ما كاين حتى واحد، واخده راحتي في الهضرة. انا زعما راه هبطت ال centre نتقضى داكشي اللي خاصني، انا صدقت انايا جالسة كنضيع. ولكن صراحة عجبني بزاف المنظر وبغيتكم تشاركوا، بغيت نشاركوا معكم. عجبني غزال. شوفوا هاد سميتها، هاد سميتها، هاد Dekoration، هاد ال kleine كاريت بحال كنيسة، هادي كنيسة صغيرة زعما كاينه. شوفوا كيفاش دايرين لها، كيبان لكم الثلج كيطيح ياك؟ ما عرفتش انا واش كيبان لكم ولا ما كيبان لكم، ولكن صراحة راه المنظر راه شوفوا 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 المنظر راه واعر واعر والله، كيريح النفس. اليوم عيد المرأة. واش غنقول لك، عيد المرأة سعيد ان شاء الله يا ربي، بالصحة والسلامة، بتكوني ان شاء الله من اجمل نساء الكون، واصلا انت اجمل نساء الكون ان شاء الله، بالصحة والسلامة وبالسعادة وبالفرح. يعني الانسان قد ما لقى يعني يدوز وقيتات زوينين في حياته ويعيش اللحظة بلحظة، ما يضيعش وقته في النكد وفي التعاسة وفي المشاكل. اكيد اي دار ما كتخطاهاش مشاكل، غير على حسب كل دار. كيفاش كتعامل مع المشاكل ديالها. فكونوا من الناس اللي كيتعاملوا مع المشاكل ديالهم ببساطة وبسهوله. صافي، sur place، ما كايناش شي حاجة في الدنيا ما عندهاش حل. اي حاجة راه عندها حل. لما لقيتيش حل، على الاقل ديري حل لراسك، ريحي راسك، ما تخليش راسك مقلق ولا مقلقه. كوني سعيده، كوني دائما تيتيزه، بغي راسك، تهلاي في راسك، دلعي راسك، جيبي cadeau لراسك. ما تسناي حتى شي حد يدير لك شي حاجه. قدري راسك، عطي قيمة لراسك. ما عمرك تسندي على شي حد، لان اي حاجة كتعطيها لراسك كوني على يقين بانها كتجيك من تلقاء نفسها. كما تيقولوا، عطيت راسي القيمه، غيعطيوها ليا الناس. بغيت راسي، غيبغيوني الناس بزياده. احترمت راسي، غيحترموني الناس بزياده. قدرت راسي، غيقدروني الناس بزياده. قد ما عطيتي لراسك الحوايج الزوينين، كيجيك منهم بالفائض، وقد ما عطيت راسك الحوايج الخايبين، كيجيك منهم برضو. فانت عاطيه عاطيه، الله ما عطي راسك داكشي الزوين وبسطيها وطلقيها تسرح، ما تربطيهاش حداك، وخلي افكارك دائما ايجابيه، وبغي الخير للناس، ما تبغيش للناس شي حاجة خايبه، وفكري بانك ما تاديش حتى شي حد، لان الاذية كترجع ليك. الا ما رجعتش ليك، كترجع لولادك. الا ما رجعتش لولادك، كترجع لخوتك. حاولي تصفي قلبك، بيضيه بحال هاد الثلج هذا، والله وما غتعيشي غير الحوايج الزوينين ان شاء الله باذن الله تعالى. يلا، غنقول لكم الثلج تجهد. غنقول لكم تهلاو في روسكم، و normal العيد المرأة سعيد مرة واحدة أخرى إن شاء الله، باش ما بغيتي وباش ما تمنيتي. كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا كاملين كاملين، tout le monde، اي واحد شاف هذا الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يكون على خير وبخير، بصحة جيده، مرتاح في حياته وسعيد، وهذه اهم حاجه. والسعادة راه حنا اللي كنخلقوها. تفكروا غير واحد الحاجة غنختم بها. بسم الله الرحمن الرحيم. كل ما يصيبكم من خير فهو من عند الله، وكل ما يصيبكم من شر فهو من انفسكم. نتوما اللي كديروا الحوايج الخايبين لراسكم. بقاو مفكرينها دائما. تهلاو ليا فراسكم ومع السلامه.